لما اشتغلنا هنا في الشتاء هو احنا كنا بنعمل في نفسنا ليه كده اصلا؟ يعني احنا هو الدافع ان احنا نشتغل على ارشيف مصور زي احمد بدوي، مش انه بس ان هو جد صديق ليا. هو الفكره في انه اصلا مصور مهم في الفتره اللي صور فيها، والشغل اللي هو مطلعه هو اللي مخلينا اصلا نجري ورا الشغل على الارشيف دوت، لانه هو قوي جدا وغني جدا وماسك فتره مهمه جدا في حياه البلد في الوقت ده. اشتغلت مصور ازاي؟ جدي مصور، والدي مصور، فكنت على طول اصلا متواجد معاهم في الاستوديو اغلب الوقت، خصوصا في اجازه الصيف لما تنزل اغلب الاحفاد كانوا ينزلوا يشتغلوا معاهم، كل واحد شهر مره شهرين كده، فكان اغلبنا متواجد معاهم. فانا لا، انا اتعلقت معاهم، وخصوصا انا الوحيد الحفيد اللي كملت معاهم في التصوير يعني. هو الموضوع كله ان احنا 3 اصحاب، انا وحازم وناجي، على طول كنا بنيجي هنا في الاستوديو، بحيث ان احنا عندنا مساحه في الاستوديو اللي هو نجرب صور، نجرب اضاءه، نتعلم، نعمل حاجه جديده، نعمل افكار جديده مختلفه في التصوير. فكان عندنا المساحه اللي هو اللي اي مصور بيحبها ويتمناها تبقى موجوده عنده. بنجرب ندور على مكنه قديمه نقدر نستخدمها، نشوف بتشتغل ازاي. فقررنا ننزل تحت في البدروم نشوف الحاجات اللي كانت موجوده فيه، سواء كاميرات او معدات. لا، لقينا الارشيف كله بقى بتاعه من بدايه الخمسينات لغايه السبعينات والثمانينات موجود. ما احنا شفنا المادة بتاعة الجد أو أرشيف الجد، تعمقنا فيه شوية، لقينا إن الصور دي بعيدا عن المنسوب الجمالي بتاعها، هي بتحمل قيمة تاريخية وقيمة أرشيفية لمدينة اسكندرية، لأن الجد هو مصور اسكندراني من قوم الدكة. لقينا إن هو قادر إنه صوره الجميلة دي هي موثقة لتاريخ العاصمة الثانية في مصر. زي انه مصور من اول حياه الناس في الشارع جوه بيوتهم باختلاف طبقاتهم. احنا ممكن نتفرج على حياه الناس العاديه كانت عامله ازاي في الوقت ده، اللي هو كان مش موجود غير مثلا في السينما او كده، بس احنا بنشوف حاجه حقيقيه بقى من وسط الناس. كمان التنوع في المواضيع اللي هو اشتغل عليها، زي المناسبات الاجتماعيه، المناسبات الرسميه، الرياضه، الموضه، الفن والسينما. فده مخلي الارشيف غني جدا ومهم جدا ان هو يتشاف. اخر النص الاول من 21 بدانا نطلع الحاجه ونشوف الماده ديت على قد ما هي كبيره ومهمه، على قد مثلا حاجه كانت في اجزاء منها متهالكه وحاجات محتاجه ترميم، معامله بطريقه خاصه، بنحاول نسيبها اكتر وقت ممكن في الهواء عشان نقدر نشتغل عليها بعد كده. دي اصعب حاجه بالنسبه لنا كانت بتواجهنا، اللي هو نلحق الماده ديت قبل ما تتهالك وتضيع كلها. ست ما البنت اللي بتعمل لها ممكن المساعده. طب في كمالة ليه؟ قابلنا مفاجآت كتير. فكرة أول حاجة الفترة الزمنية الأفلام بتعرضها من فترة الأربعينات، خمسينات، ستينات، حتى في الثمانينات والتسعينات. احنا كنا بنشوف دايما وجهات وشوارع وناس وتفاصيل احنا ما عشناهاش. غير كمان ان الجد نفسه كان بيصور بشكل ممكن نقول انساني او روحاني، فالصور بيبقى فيها طاقه ان انت عايز تعرف اكتر او تتفرج على الصوره، حتى لو انت مش عارف الناس اللي فيها مثلا من طاقه الحب، او لو هي مناسبه مثلا فيها زعل، فانت حاسس بالمشاعر قادر تلمسها. فكره المدينه وهي بتتغير، الشوارع وهي بتتغير، انت ما عشتش الحاجات دي، وفي حاجات انت حضرتها في ذاكرتك بس كنت طفل، فبتحس ان انت بتشوفها من اول وجديد من تاني. نبص للمصورين زمان على انهم حرفيين وفنانين، انه يقدر يطلع الجوده دي بالمنظر ده في الامكانيات المحدوده اللي عنده. بس هو كمان بيورينا فكره لما نخلص بقى شغل، يعني متفرج على شغل مصور كامل من اوله لاخره، بيديك الاحساس بالزمن بقى، انه انت كمان الصوره اللي انت بتصورها النهارده دي هي تاريخ قدام. هي انت بتوثق اللحظه بتاعت دلوقتي اللي هتبقى كمان شويه ماضي، فكل تفصيله فيها هتبقى مهمه كمان شويه حتى لو انت مش مدرك ده دلوقتي. هو بيأكد لنا بقى النقطه دي، انه ممكن صوره عاديه جدا في وسط الصور او الافلام، بس تكون مهمه جدا بالنسبه لنا، انها بتورينا اللحظه دي كانت عامله ازاي، المكان ده كان عامل ازاي، الناس كانت لابسه ايه، بس هي في ساعتها كانت لحظه عاديه. ده اللي يعني الطبقه الزياده اللي زادت عندنا واحنا بنشتغل على الارشيف،
ان هو ادانا اهميه تاريخيه حتى لشغلنا دلوقتي. دلوقتي انت عايز تعمل نفس الشيء، ان انا هصور صورة هتبقى بكرة ماضي، فانت عايزها تبقى صورة توثيقية جيدة. ويمكن انا احاول ان انا احفظ المادة الارشيفية بتاعتي بشكل افضل، علشان في يوم من الايام لو حد حب يرجع لفترات زمنية معينة يلاقي المادة دي بشكل كويس. انا علاقتي بجدي هو اللي هو علاقه الحفيد بجده، اللي هو الفسح، الهدايا، العيد مع بعض، العيديه، الصيف كله نقضيه مع بعض على طول في المصيف في العجمي زمان زي زمان كما كان بيحصل. لكن علاقتي بيه كمصور يعني على اسف ما بداتش، وكانت موجوده ان هو توفى الله في 2013، ودي كانت تعتبر تاني تالت سنه ليا بدايه التصوير، فيعني ما عمقتش معاه في التصوير كتير او اتكلمنا كتير في الحاجه بتاعت التصوير. انا بعيد اكتشافه من اول وجديد ان هو لا، المصور احمد بدوي بقى مش جدي. احنا بدايه ظهورنا كارشيف بدوي عامه كانت عن طريق اليكس فوتو ويك، ده كان اسبوع الصوره في اسكندريه، اول مره اتعمل في اسكندريه عن طريق شركه فوتوبيا. سهل لنا حاجات كتير في ان احنا نظهر. عملنا المعرض بتاعنا، اول معرض عملناه في المتحف اليوناني الروماني الجديد، كانت فرصه حلوه جدا ان احنا اصلا كان المتحف لسه مفتوح، فالزيارات كانت على المتحف كتير، الحركه مع الناس، تفاعل الناس مع المعرض نفسه كانت عظيمه جدا، خصوصا الناس كانت حابه فكره الصور اللي هي اللي شبههم من الصور، الناس اللي هي الناس داخله بتتفرج على الصور، احنا كنا بنتصور كده، صورنا كانت عامله كده، ده كان شكل اهالينا زمان. الاوضه النيجاتيف اللي عملناها كانها حاجه محاكيه ليها، زي ان هو طريقه الاوضه اللي كانوا بيستخدموها زمان ان هم يحمضوا فيها الافلام، المعدات اللي كانوا مستخدمه فيها، الناس كانت بتتفاعل معاها بشكل حلو جدا، وخصوصا الاطفال ان ما كانتش عارفه ايه الحاجه ديت، ان بالنسبه لهم ان هم اتولدوا لا لقوا موبايلات في ايديهم سهل قوي ان هو ياخد صوره، فما كانوا يعرفوش مثلا الصعوبات بتاعت زمان، انك تطلع ماده او صوره في ايدك، دي كانت حاجه مش هينه خالص. فانا مش هعرف اعملها بشويه، فانا كل اللي انا عايزه ان هو بس يعني ايه يسيب من بعضه بشكل متماسك. حابين نوصل انه يبقى ده مركز استوديو بدوي، هو مكان بيقدم ماده بحثيه للمهتمين بحثيا، ماده توثيقيه للمدينه والمصر، وكمان ان هو نقدر نطلع منه عمل فني او عمل يكون يندرج تحت الشريحه الفنيه، ما يبقاش بس فكره ان هو ماده ارشيفيه مصمطه بتوصل رساله، لا احنا عايزينها انها تكون بتقدم يعني وجبه فنيه لطيفه كده.